السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنصايب معكم الشباكيه ديال رمضان، كتجي سهله وشيشه كما شفتوا معايا. غادي ندير جوج ديال الانواع، وحده غندير فيهم وحده غادي نرشها بالزلجلان، وحده غادي نرشها باللوز مطحون. فخليكم مع المقادير وطريقه التحضير. اول حاجه ان شاء الله غادي نصايب العسل اللي درت فيه جوج قوالب ديال السكر وجوج لتر ديال الماء وطريف ديال الحامض، وبهذه الحال كموسه درت فيها اتاي، وغادي نديرو تقريبا نص ساعه ديال المكانه كيكون معنا واجد. اون فوا الحامض كيتكراميليزا فراه العسل عندنا واجد. صافي هنايا غادي نخليه حتى غادي يبرد وغادي يعقد ليا. هنا بطبيعه الحال عندي كاس ديال اللوز اللي هو مقلي ومطحون بقشورو، وبطبيعه الحال كاس ونص ديال الجلجلان اللي درت. وفي المقادير عندي هنايا المسكه مطحونه بشويه ديال السكر، كما قلت لكم البنات. فهنايا غادي ما بغيتش نطول عليكم لا فيديو، غادي نلولو بهاد العجين اللي قطعت معكم، غنديرو كويرات وغنديرهم في لي ساشي وغنخليهم يترخوا. هنا غادي نمشي ناخذ اول كويره صيبتها، فغادي نسرحها معكم كما قلت لكم على شكل مربع. فالمغربيات راه الحداقه ما نقولش لكم عارفين كل شيء وما شاء الله عليهم فاهمين، فنفس الطريقه راها كتعاود في القنوات كاملين. فالمهم هنايا انا غادي نشارك معكم الطريقه ديالي كما قلت لكم، كنسرحها على شكل مربع وكنطويها على جوج ثنيات
باش كنخليها هكاك ملي كنبغي نصايبها كتخرج ليا في لاباراي مزيان. فكما شفتوا كنقادها من الجوانب. صافي غنديرها في الساشي وغنخليها بحال هكايا، وغادي ندير معكم الخليط كامل ديالي بنفس الطريقه وغادي نخليه يترخف. وهنايا غادي ناخذ معكم واحده اخرى غادي نصايبها بنفس الطريقه كما صايبت الواحده الاولى على شكل مربع او مستطيل. صافي غادي نطويها من الجوانب وغادي نخليها حتى هي ترخف. هنايا البنات سرحت معكم وحده غادي نصايبها معكم بهاد لاباري، هاد القطعه هذه ديال الشباكيه اللي كتجي عمليه وكتجي سهله بالنسبه للبنيتات اللي يلاه مبتدئين وما كيعرفوش يقطعوا الشباكيه. فهذه كتجيبها متساويه رغم انها كتضيع لكم العجين، ولكن راه كتجيبها متساويه يعني بلا ما تمحني ما والو. كما شفتوا كتجي مقطعه مربع من الوسط من الجوانب من كل شيء. انا كناخذ وحده ونطلق وحده، ناخذ وحده ونطلق وحده، وكنطويهم من الجوانب وكندخلهم في العجين. فبنفس الطريقه غادي نعاود معكم وحده اخرى كما كتشوفوا كنجمعها من الجوانب وكندخلهم من الوسط وكنلويها. هذه الطريقه كتجيني سهله وعمليه وما كتاخذش معايا الوقت بزاف وكتسربيني في الخدمه ديال العجين. الا بغيتو ديروا هذه الطريقه ديال انكم تطويو من الجوانب وطيحوا وحده حتى هي كتجي بنفس الطريقه مزيانه. غادي نبقى معكم هكا حتى غادي نكمل معكم الخليط ديالي. هاد الخليط العجينه الاولانيه غادي نكملها معكم. بالنسبه لهاد الاجزاء اللي كيبقاو ليا طوال فراني ما كنضيعهمش وغادي تشوفوا اشنو غندير بهم. يعني الا بغيتو تقطعوها على شكل مستطيلات بالغولي فيمكن لكم انكم تقطعوها مستطيلات وتخدموا بها بطريقه هي كتجي سهله وعمليه، والطرق تختلف وكل واحد على حسب الشكل ديالو. هنايا بالنسبه للاجزاء اللي خديت مستطيلات فكما شفتوا درت 4 تقريبا ديال الاجزاء اولا 5. كتشدوهم كتقطعوهم مستطيلات تقريبا كتعطيوهم 8 سنتيمتر. صافي كتقطعوهم مستطيلات وكتحلوهم من الوسط بالموس. طبيعه الحال ضروري تخدموا الموس بحال هكايا وكتقرصوهم من الجوانب. فهذه هي الشكل الثاني ديال الشباكيه. صافي بغيتو تبقاو مستمرين بحال هكا ديروها. المهم كل واحد اللي الطريقه اللي كتجي سهله في يدو فراه كيستعملها. هنايا غناخذ معكم هاد الوحده ثاني بهذا الشكل هذا غادي ندوزها في لاباراي. كتعطيني هذا الشكل اللي هو مستطيل ورقيق. فغناخذ القطاعه باش تخدموا عاوتاني بهذه الطريقه بشويه بشويه. فيمكن لكم انكم تخدموا بهذه الطريقه بشويه بشويه هي كتجي عمليه وباش ما كتضعفكمش العجينه وكتجيكم مسربيه. بنفس الطريقه غادي نلوي. وبالنسبه للخيوط اللي كتبقى طويله فتا هي كنجمعوها بحال هكايا ما كنضيعوهاش، والعجين كنحاولوا ما نضيعوا فيه حتى شي حاجه. يعني هذه طريقه ثانيه. بالنسبه لهذا العجين فانا غادي نقطعها ان شاء الله بالجراره. انا كنحاول انني نستعمل الجراره. كما شفتوا لي العجين دايره البويقات مع انها مدلوكه مزيان وخرجت صراحه زوينه. صافي هنايا كنحيد داك الزائد اللي كاين في الجانب ضروري وكنقطع من الوسط وكنبدا نحسب 1 2 3 4 والخامسه فكنقطع. فوالا 1 2 3 4 5 اوب 1 2 3 4 5 اوب. صافي كنقطعها بحال هكايا وبنفس الطريقه كنخدم. هنا بالنسبه لهذيك الجهه اللي صغيره فكنقدها معايا لان خرجت ليا صغيره ماشي مشكل. باش كتعجبني الجراره فراه كتمشي على حسب داكشي اللي عندك، يعني ما كتضيعيش العجين. اما بالنسبه للقطاعه حتى هي راه عمليه ولكن كتضيع ليا العجين. انا ما كنبغيش هذوك الزوائد، ما كنبغيش شي حاجه تبقى ماشي مشكل. المهم الا كانت صغيره ولا كبيره فحتى حاجه ما كتضيع. كنحاول انني نربح الوقت. بنفس الطريقه كنلوي وكنقلب فوالا وكنحط الشباكيه ديالي. صراحه الشباكيه جات طايحه وجات غزاله وجات زوينه لا في المذاق ولا في المنظر ولا في كل شيء صراحه. ما خدتش ليا بزاف ديال الوقت وفي ساعه سليته.
صافي غنبقى مستمره بنفس الطريقه البنات حتى غادي نكمل كاع الخليط اللي عندي. وهنايا بعد ما كملت الخليط ديالي بديت كنستف لي بلاطو. انا بالنسبه لي الشباكيه فراني كنكملها وكنخليها تبات ليله كامله، ضروري انها تبات ليله كامله، كتشد في راسها وكتساعدني الصباح على القليان. صافي هنايا بعد ما كملت الخليط ديالي تبارك الله خرجات ليا، ماشي ما خرجتش يعني عطاتني واحد لا كونتيتي اللي هي لا باس بها ما شاء الله. البلاطوات هما هادو، شوفوا تبارك الله 2 كيلو شحال عطاتني ديال الشباكيه، راه خرجت ليا ما شاء الله. وكما كتعرفوا راني كنصيفط الوالده ديالي حقها، فضروري نذوقوا الحباب والعائله ونعطيوهم حتى هما نديروا لهم اجواء ديال رمضان. وبالنسبه لي انا ماما فهي الاولى ان شاء الله ما غتاكل من الشباكيه ديالي. صافي هنايا كما قلت لكم بيت البلاطوات ديالي حتى الغد لي غطيتهم، درت لهم مزير خفيف وغطيته وخليتها حتى الغد لي في الصباح. هنايا كما نصف الصباح البنات قليت الشباكيه ديالي، بديت بالقليه الاولى كما كتشوفوا اين فوا كنحطها في المقله فراه كتطلع الفوق كتحل وكتطلع ليا الفوق. وضروري تاخذوا كوردون، يعني ما تقلبوهاش لا بالفرشات لا بوالو، كتاخذوا كوردون ديال القطبان اللي كنديروا فيهم لاداند وكتبداو تحلوا الشباكيه غير بشويه بشويه بالكوردون، او ميم طون هي كتساعدكم على القليه الاولى. فهنايا هاد القليه الاولى بديت كنحل بالكوردون، و اون فوا كيبدا يتحمر ليا الخليط ديالي الاول كيبدا يتخمر ليا في المقله، فكنحاول نقلبو على الجهه الاخرى، كنعطيه واحد اللون اللي هو ذهبي وكنبقى غير بشويه بشويه لان الصراحه جات شيشه بزاف، كنبقى غير بشويه بشويه بحال هكايا حتى يتحمر ليا الخليط ديالي. وعاد كنديرو في العسل. بالنسبه لهاد القليه الاولى غادي نديرها في العسل وغادي نخليها في العسل المرقده حتى غادي نكمل القليه الثانيه، يعني ما نجيش ونديرها ونحيدها باش يلاه هكا تشرب ليا بالعسل وكتجي زوينه. فهنايا البنات حيدت القليه الاولى ديالي درتها في العسل وخليتها شربت لي العسل مزيان. وهنايا عاد غادي نحيدها بالصفايه وغادي نديرها في الشبكه تسقطر. فكما شفتوا البنات انا درت 2 ديال الانواع، ونوع درت فيه الزلجلان ونوع درت فيه اللوز مهرمش. فاللوز اللي طحنته هرمشته خليته ماشي منيل ولكن غير مهرمش شويه، زوقت به من الفوق. كاين اللي ما كيبغيش الجلجلان وما كيبغيش داك المذاق ديال الزلجلان انه ياكلو بحال هكاك، من الاحسن ديروا بحال الطريقه هذه، ديروا مهرمش ولا ديروه اللوز ايفيلي كيبقى حسب الذوق. وهذا الشيء اللي كاين، وهذا هي الشباكيه ديالنا. جات الصراحه غزاله والمذاق ولا اروع، وشي حاجه ديال الدار اللي كتاكلوها ماشي بحال شي حاجه ديال الزنقه. فانا اختاريت انني نزوقها بالزلجلان، والنصف الثاني رشيت عليه اللوز بحال هكا. جات غزاله، الله يعطيكم صحتكم ويخلي لكم وليداتكم، وشكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينه. وهذا الشيء اللي كاين، وهذا هو لا فيديو ديالنا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش ملي لايك، واللي ما مابونيش يتابونا. نحبكم في الله، شكرا على المتابعه والى الفيديو الجاي ان شاء الله.